بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. معكم أخوكم سعد البري. في الفيديو السابق تعلمنا طريقة إنشاء بيئة عمل للرياكت عن طريق التيرمينال بشكل بسيط، وهذا يساعد المبتدئين في تعلم رياكت. لكن إن شاء الله في الفيديو هذا راح ننشئ لنا بيئة عمل من الصفر عن طريق الويب باك، وراح نستفيد ونتعلم ميزات الويب باك، وراح تكون إن شاء الله سلسلة من المقاطع حتى نصل إلى إنشاء السيرفر الخاص فينا. خلونا نبدأ. أول حاجة نتأكد إذا ال NPM والنود جي اس موجود على جهازنا. كيف نتأكد؟ نفتح التيرمينال، نكتب في التيرمينال npm-v، راح يعطينا الفيرجن حقت ال NPM. نكتب node-v راح يعطينا النود فيرجن. إذا ما طلع عندك حاجة فأنت تحتاج إنك تثبت النود جي اس وأيضا ال NPM. كيف نثبت ال NPM؟ نثبتها عن طريق التيرمينال، نكتب npm install، نضغط انتر راح يثبت لنا ال NPM. بالنسبة للنود نحتاج نروح لموقعهم الرسمي اللي هو node.js.org، نحمل الملف هذا ونثبت على جهازنا كأي برنامج عادي. طيب، لما نثبت ال NPM والنود جي اس نحتاج ننشئ لنا ملف مجلد نحفظ فيه البروجكت حقنا. نكتب list، راح يعطينا لستة أو قائمة بالمجلدات الموجودة على الجهاز. نختار مجلد نفتحه cd مثلا document، نحط list مرة ثانية راح يعطينا المجلدات الموجودة في الدوكيومنتيشن. طيب، عشان ننشئ ملف نكتب make directory واسم الملف مثلا learn webpack. لما نسوي ليست مرة ثانية راح نلاحظ أن تم إنشاء الملف هنا. طيب، نفتح الملف cd learn webpack a. الآن نحتاج ننشئ ملف الجيسون أو الباكج حقت الجيسون. نكتب npm init ونضغط انتر، ونتأكد إذا الحين موجودين في نفس المجلد اللي هو learn webpack. طيب، حنا موجودين في الملف هذا. راح يسألنا كم سؤال، نسوي له سكيب. ممكن نغير أي حاجة نبيها بعد ما ننشئ ملف الجيسون. في النهاية نكتب يس، نضغط انتر، نسوي ليست من جديد. راح نلاحظ الباكج جيسون تم إنشائها داخل الملف اللي هو learn webpack a. طيب، الآن نحتاج نثبت الويب باك ونحفظها في الديبندنسي. كيف نثبت الويب باك؟ نكتب في التيرمينال npm-g i webpack. الجي هنا ترمز للجلوبال إذا كان أول مرة تثبت الويب باك على جهازك. نضغط انتر راح يثبت لنا الويب باك جلوبالي. بعد هذا لو مثلا انشأت اشتغلت في مشروع ووقفت عن فترة ورجعت، راح يتغير عندك الإصدار حق الويب باك، فراح تكون عندك مشاكل. فإذا كان عندك مشاكل أول شيء تشيك عليه هو الإصدار حق الويب باك. طيب، الآن نبي نسوي نبي نطلع لستة للويب باك وكل الإصدارات حقت الويب باك. كيف؟ نكتب npm view webpack versions -json، نضغط انتر راح يعطينا لستة بالويب باك وكل إصداراتها. طيب، آخر إصدار هو 7.3.1 اللي الحين مثبتينه هو 7.3.1. طيب، نفرض ان الحين ما ثبتنا الاصدار هذا ونبي نثبت اخر اصدار. عشان نثبت اخر اصدار نكتب في التيرمينال npm i-d بعدين webpack بعدين اسم ناخذ اسم الفيرجن ننسخه
نحطه هنا، نضغط انتر، راح يثبتنا الفيرجن هذه. اذا كان عندك مثلا اخطاء، والاخطاء ان الفيرجن حقت الويب باك قديمة. فالان على ما اللي يثبت نفتح الفريم ورك اللي نشتغل عليه. اللي اشتغل عليه انا هو السبلايم، ونجيب الملف اللي انشأناه اللي هو لون ويب باك A، نحطه هنا. بعد هذا، بعد ما ينتهي التثبيت، نفتح مجلدين. المجلد الأول اللي هو الريسورس اللي هو SRC، المجلد الثاني للديستنيشن. نفتح مجلد ثاني نسميه ديست. طيب، داخل المجلد السورس نفتح فايل نسميه save as app.js، نسوي حفظ. داخل الملف هذا نسوي console.log، نكتب hello world from app.js، نحفظه save all. بعد هذا نفتح التيرمينال مرة ثانية ونسوي run الويب باك على الفايل هذا. طيب، كيف؟ ندخل التيرمينال، نتأكد ان احنا موجودين في نفس المجلد. نكتب داخل التيرمينال ويب باك، اسم الملف، اسم المجلد، واسم الملف اللي داخل المجلد .gs، بعدين ملف الديست، بعدين app.bundle.gs. راح ينشئ لنا ملف البندل داخل الملف الديست. لو نفتح الحين تم إنشاء الملف. طيب، إيش فائدة البندل جي اس؟ البندل جي اس راح يسوي واتش، أو راح يراقب الملف هذا. أي تغيير هنا راح يكون في البندل جي اس. لو تلاحظون في آخر الكود الآن هو هلو الكونسولت اللي حطيناه في الاب جي اس. فاي شيء اي شيء نغيره هنا راح يكون موجود في البندل. ايش فائدة البندل؟ فائدة البندل انها تجمع الملفات كلها. لو كان عندنا كذا ملف، تجمع الملفات كلها وتعرضها في ملف واحد. فبالطريقة هذه يكون عندك الموقع حق سريع، والريكوست للسيرفر تكون اسرع، لانه مو بكم ملف يسوي ريكوست للسيرفر، يسوي ملف واحد يجمع كل حاجة ويسوي الريكوست. طيب، الآن راح نسوي للبندل جي اس مانيفيكيشن، راح نخليها كلها اونلاين بدل الكود هذا. طيب، كيف نسوي هذه؟ نرجع للتيرمينال من جديد ونكتب نفس الشيء ونحط داش بي. حلو، نضغط انتر. الآن لو نرجع للملف البندل راح تشوفه كله في ون لاين، وفي النهاية راح نشوف الهالو وورد حقنا. طيب، بعد هذا راح نفعل الواتش انها تراقب البندل الاب جي اس. اي تغيير فيه راح يتغير هنا. طيب، نحط نفس الشيء ونحط داش داش واتش، نضغط انتر. راح يسوي وجه له. فالآن مثلا لو غيرنا أي حاجة هنا، مثلا أي شيء سوينا حفظ، نرجع هنا نشوف أنه تم الحفظ، تغير وأضاف اللي غيرناه احنا. طيب، نرجع للاب.js ونمسحه، خليه زي أول.
طيب ايش فائدة المانيفيكيشن اللي هي ون لاين؟ ايش فائدتها؟ الفائدة من المانيفيكيشن انها اول شيء تسوي اختصارات للفاريبل. ثاني شيء تمسح المسافات الفاضية. فهذا يسرع في عملية. أول شيء إذا كان عندك أخطاء راح تكتشفها بسرعة عن طريق الفايل هذا. وأيضا يسرع عملية اللود حقة البيج، فالتحديث حق البيج راح يكون أسرع لأن الكودز أصغر. هذا الفيديو إن شاء الله حق اليوم، وفي الفيديو القادم إن شاء الله راح نكمل شرحنا عن الويب باك. أتمنى أنكم استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.